واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ الحمد لله. تحياتي سيدي سيدتي من حديث. اليوم راح نديرو خبز تاع الشاورما. Bon، عندنا 4 كيسان فارينه، عندنا 4 مغارف زيت، كل كاس فارينه بمغرف زيت، عندنا نص مغرف تاع ماكله خميره تاع الخبز، عندنا نص مغرف تاع ماكله سكر، وعندنا نص مغرف ماكله ملح، عندنا ماء دافي. نبداو كاس تاع الفارينه الاول. بعد ما درنا 4 كيسان فارينه، نديرو الخميره والملح والسكر ونديرو الزيت ونخلطو، نديرو الماء ونخلطو. بعد ما لمينا العجين تاعنا سيدي سيداتي، نعركوه شويه ونخليو سيدي وسيداتي الخبز تاعنا تاع الشاورما يخمر ونغطيوه. الشاورما تاعنا بعد ما خمر سيدي وسيداتي، نحيوه، نبوليوه des boules صغار كيما تاع السوفلي. هاو الحجم تاع البوله. بعد ما بوليناه، نغطيوه ونخليوه غير 5 دقائق، ما يطولش. بعد 5 دقائق سيدي وسيداتي، نبداو نحلو العجين تاعنا. بعد ما حليناه، نحطوها في طرف ونزيدو نحلو الزوجة على بركة الله. بعد ما حلينا ثلاثة، نغطيوهم ونزيدو نحلو ثلاثة أخرين. بعد ما ريح الخبز تاعنا تاع الشاورما 5 دقايق، نطيبوه في المقلة. ها خلوهاش تحمر ونقلبوها. ها تاع الشاورما ها طاب بالطبع سيدي وسيداتي. لازم تنحيه من ديرو في ال sachet ما باش يبقى طري، باش ما يجيش يتكسر، فهمت سيدي وسيداتي؟ لازم في la vapeur تاعو باش ما يجيش يتكسر ونرميه. ها سيدي وسيداتي، ها سيدي وسيداتي، شوف انا ندير في ال sachet باش كي يبرد شوف يجي طري، ها ما يجيش يتكسر، طري كيما تحبي. ها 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 اهو، ديروا j'aime و abonnez، وميوت عليكم. خبز تاع الشاورما بالطبع، ديروا j'aime و abonnez. تحية سيدي وسيداتي. تاع الشاورما خدمناه 4 كيلات، هاهي الشاورما تاعنا. نديرو sauce mexicaine، انا عندي les sauces اللي عندكم ديروهم، انا عندي sauce mexicaine هذه نديرها. ديرو شوية شلاضة، شوية طوماطيش، شوية بصل. نديرو الشاورما تاعنا، le poulet mariné، واش عندكم ديرو. انا المقله صغيره تاعي، نتوما حبوا خدموا بالكبير خدموا بالكبير. نديرو الشيدار من فوق باش يذوب عليه. يكون الخبز تاعنا صغير، نغلقو بهذه الطريقه، نجيبو هذه هكايا ونجيبو هذه هكا، يكون هذا الخبز تاعنا صغير. ها نزيد كيف كيف، نجيبو هذه هكايا وهذه هكايا، نحطو في la presse، نحطو في la presse ونخليوه. ها ساندويتش شاورما تاعنا، الخبز تاع الشاورما اللي خدمناه. شحال سخونية واش ما فلاح. هاهو بالطبع ساندويتش شاورما بالطبع تاع زواولة، وتاكل وتوكل وبصحتكم. هاهو ساندويتش شاورما تاعنا بالطبع انتيكو بش سايوا، والله ما ولا 30,000 لا 40,000. في الدار تخدمي ساهل مال بشوية صافي ديرو وديرو j'aime و abonnez ونموت عليكم.